هيا انا راني حطيت 7 حبات تاع البيض، حنضرب جينواز. انتي تقدري ديري على حسب المهم، انا حنديرها كبيرة الخبزة بالكريمه الليمون. انتي تقدري تنقصي ال quantité على حسب ال moule تاعك، تقدري ديري 3 حبات بيض الا كان ال moule صغير. انا ال moule ديالي كبير. نطلعوا البيض، نطلع البيض نحط له السكر هكذا، ندير لها 5 ملاعق ونطلع مليح. ومن بعد نعلي السرعة. نضاعف الحجم. شوفوا لازم يدير لنا هكذا. واش ندير له؟ هذيك نضيف له الفرينة مع الخميره الكيميائية. انا كي ندير 7 حبات بيض ندير 7 ملاعق تاع الفرينة. هذيك نكون شعلت الفور ديالي على 180 درجه، نخليه يسخن مليح. نديرو la génoise تاعنا الطيب هكذا كما عودتكم من التحت للفوق هكذا باش ما تحبطلكمش l'appareil ديالكم هكذا. هيك نخبطها هكذا ونديرها في ال four طيب. انا راني طيبت كاس سكر وزوج كيسان ماء تاع الشربات. هذيك نشربوا الكيكه ديالنا مليح هكذا. دوكا نحضروا كريمة الليمون. انا هنايا عندي 2 كيسان تاع القارص تاع ال jus تاع القارص، نتوما ديروا كاس واحد، خاطش انا درت الخبزة الكيكه كبيرة، الا درتو الكيكه صغيرة ديروا كاس واحد. هاي عندي 2 كيسان تاع عصير القارص، نزيد لهم 2 مغارف كبار تاع المايزينا، نزيد لهم 2 مغارف تاع المايزينا، نحركهم مليح. هذيك نحرك مليح بال fouet، نحركها مليح باش تذوب كامل هذيك la maïzena. هنا انا درت 4 حبات تاع البيض، نتوما الا صغيرة ديروا غير 2 حبات. نزيد لهم 4 كاس تاع السكر، 4 ملاعق تاع السكر، نخلطها مليح ونضيفها الخليط تاع المايزينا وال jus تاع القارص مليح حتى يذوب لي داك السكر، ونخلطو مع الخليط تاع ال jus تاع القارص ونحطو على فوق النار تتقلي الكريمة. مليح نضيف الخليط لهنا ونخلط مليح. هاي ديك نحطها على النار حتى تقلي الكريمة. هاي ديك الكريمة تاعنا بعد ما بردت نحوها، نعاودو نطلعوها مليح بال batteur. ديك نطلعها بعد ما شربنا الكريمة الجينواز، نديروا لها la crème هكذا كامل. هذيك نزيد لها الطبقة الثانية، نشرب الطبقة deuxième هكذا. ديري له قرصة تاع الملح، نطلعوه تيولي كي الثلج، ومن بعد نضيفوا له السكر. حبس نديرو فوق la tarte تاعنا. انا ليزا، انا. you.